دلوقتي هنعمل ازاي مركبة في يعني المركبة اللي هي مش مركبة، يعني كأنك بتطير. يعني دلوقتي هنجيب باكيت نقلبها. ايه اللي بتلعب البلد صح؟ ثانية واحدة، نقلبها كده كده نكبرها نضخمها. وبعد كده احنا هنجيب عندي هنا الحتة دي ايتم بس ثانية واحدة. دلوقتي اقسم بالله هطلع يعني صح؟ هي هيد، خليها تبقى مستقيمة كده. يعني ثانية واحدة، انا مش عارف ايه الكفاره دي. كده نعدلها بس ده مش معوجة. اوكي بعد كده هنعمل نخليها كده هو كده بعد كده هتجيبي الامبريلا دي بس هتقعي منها، يعني هتعملي كده. بس قلت اجيبها دلوقتي وبعد كده يعني نسيت. اوكي بعد كده هجيب الامبريلا هوقفها كده يعني. مركبة بسيطة يعني. اوكي بعد كده هتروح هنا، شايفين العلامة دي جيت باك. بعد كده تعملي كده، بصوا شايفين ازاي. بس بعد كده يعني هنظبط شوية اللي هي دي، خليها لتحت شوية كده علشان، والامبريلا ننزلها لتحت كده ونكبرها شويتين وكده. بصوا شايفين وكده اهو. بصوا حلو. يا ابني ساعدني. متنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك